غير رعاية، سيدة بالرعاية. عيديتين ماكو، كل ما نروح على هاي العيدية من مجلس رئاسة مجلس الوزراء. زين، هسه رحنا ما شادين عيدية، ليش؟ الله يقبل، محمد يقبل، ليش؟ ليش وحدها يعني؟ هاي مو ادمية هاي؟ زين، هاي مو تستحق؟ مرة تعبانة ومسكينة وعلاجات، زين، عيدية من مجلس الوزراء ياكلوها، ليش؟ ليش؟ ليش ما تستحق هاي؟